انت حاسس نفس احساسي اللي انا حسيته بالظبط. اما شفتك يوم فرحك على ريهام وفي نفس قاعدي بالظبط، ساعتها ما صدقتش نفسي، مشيت زي المجنونه، مش قادره اصدق انك تخليت عني بالسرعه دي. انا حاولت معاكي كتير، وانت كل شويه تقفلي الباب في وشي. بس انت ما حاولتش كفايه، زهقت ورميت نفسك في حضن واحده تانيه. ساعتها لما شفتك مع واحده تانيه غيري، حسيت كأن الدنيا اتقفلت في وشي. عملت الحادثة اللي فقت منها ووهمتهم كلهم إن أنا فقدت الذاكرة. ليه؟ بس الحقيقة إن ده ما حصلش. أنا ما نسيتش عشان أفتكر، عشان اللي أنت عملته ما يتنسيش يا زياد. وساعتها تحديت نفسي إن أنا هعيشك نفس اللي أنا عشته. قول لي كده، انت حاسس بايه؟ دور جوه نفسك. انا اقول لك، انا عارفه انت حاسس بايه، عشان الاحساس ده انا حسيته كل يوم من ساعه ما اتجوزت ريهام وخنتني. رد عليا، قول لي انت حاسس بايه. كل اللفه دي مالك عشان تنتقمي مني؟ كنت ضربتيني بالنار أحسن. أظن الإحساس اللي أنت حاسس بيه ده أسوأ من 1000 رصاصة، وأنا متأكدة من الكلام ده عشان أنا حسيت بيه. طب أنت كده يعني كسبتي؟ يعني الحرب دي خلصت لصالحك مش كده؟ مستنية مني إيه دلوقتي؟ مستني ان انا ابارك لك مثلا؟ مبروك يا ملك. انا مستنياك بقى.